سميتك؟ ايناس. ايناس، مرحبا ولا لا ايناس؟ ربي يخليك. ايناس شحال في عمرك؟ عندي 36. ايناس 36 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في اسبانيا. ايناس 36 عام في اسبانيا، متشرفين اختي ايناس. عندك الوراق ايناس؟ عندي الوراق. عندك. وفايته مزوجه؟ مزوجه ومطلقة. عندك شي وليدات؟ عندي 3. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شحال في عمرهم؟ عندي بنيته عندها 17، وعندي وليد عنده 7 سنين، وعندي وليد عنده 4 سنين. 17 من 17 تزيد ل7 سنين. 7 سنين و4 سنين. اللهم بارك، ما شاء الله. ودابا انت حاليا بغيتي تزوجي بشي راجل يكون مطلق، حتى هو ماشي مشكل؟ يكون مطلق ولا يكون عزري، المهم يكون شوية كبير في السن، يكون بعقله وشارب بعقله، فهمتي؟ يكون يعني باغي استقرار. استقرار. وما يكونش عنده المشكل ديال الوليدات، يعني باللي عندي وليدات. كاين راجل اللي ما كيبغيش المرأة عندها الولاد. ولادك ساكنين معاك انتي؟ ولادي معايا. ولادك معاك، مزيان. واخا، وشحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين من 38 سنة حتى ل 50. من 38 سنة حتى ل 50 سنة. حتى 50 سنة. يعني هادو هما الشروط ديالك، يقبلك شي واحد يقبلك دوك الوليدات. ويكون من الأحسن يكون بورقات ويكون هنايا في أوروبا من الأحسن. ثاني حاجة يكون خدام على راسو. بطبيعة الحال. واش بغيتي الراجل ما خدامش؟ لا، هو يقدر شي واحد يكون ما خدامش او لا، حيتاش انا المصروف ديالي بحال كيكفيني مع ولادي. وانت عندك 3 د الولاد، شحال؟ 3 د الولاد. انت هي اش غيدير لك هو ما خدامش؟ خمع عليك والله، اش غديري به؟ ما خدامش وانت هي 3 د الولاد، هو لا ربما يجيب لك واحد 2 ولا 3، واش ديروا؟ فايت. خص يكون راجل يكون خدام. على دوك 3 الولاد تبارك الله، ما عليهم مصروف، ما عليهم ماكله، ما عليهم شراب، ما عليهم دراسة. لا يا زعما الحمد لله عايشين وميسورين، زعما ماشي مرة بدويرتي خدامه مسائل ديالي. خصني شي ولد الناس اللي يكملني، فهمتي؟ نكملوا مع بعضياتنا. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. امين امين. واخا معنا ايناس 36 عام، ساكنة في اسبانيا، بوراقيها، عندها 3 الاولاد. بغات شي ولد الناس من 38 ل 50 عام، يكون في اوروبا وبوراقي. طبعا يكون خدام، يكون انسان قادر بالمسؤولية ديال الزواج، لان الزواج راه ماشي شي حاجة اللي ديال التفليه ولا الضحك. او لا الا كان ما كيولدش حتى هو من الاحسن ما يكونش باغي الولاد. ايوا صافي. الا ما باغيش يولد اكثر، ولا الا كان عنده مثلا مطلق. عليكم السلام سي فقيه. تميرة اخويا. عليكم السلام سي فقيه، بخير. تميرة؟ واخا سيدي. هلا سي فقيه، لاباس؟ بخير. الله يحفظك سي فقيه. شحال في عمرك؟ 40 سنة. فين ساكن؟ ساكن في الحسيمة. السيدة بغات يكون في اوروبا اختي، اخويا، وكنتي تسمع النداءات كون ما طلعتي. السيدة قالت لك بغيتي في اوروبا. راه تمشي مرة مرة، راه عندي passeport ديالي، عندي كلشي، انا تن transport. السيدة بغات يكون ساكن تما، يكون مستقر تم، فهمتي؟ راه تنمشي ونجي. ما سمعنيش واقيلا، قوليها لي اختي. قال لك خاصك تكون يعني عايش هنايا، يعني مستقر هنايا. من الاحسن. ماشي قال لك، ماشي قال لك. ونسكنوا تمايا. قولي لي انت، قولي لي انا، ما تقوليش قال لي. ها قولي لي انت. انا بغيت الراجل يكون مستقر هنايا وعايش هنايا، يعني يكون قريب لي، هذا هو. ونمشيو نجلسو حنا تما، غنساليو من هاد الخدمة ونمشيو لتمايا. لا ما عجبتنيش صراحه، لا نيشان في المباشر. تبارك الله عليك، حتى هي زوينه. تحياتي. بارك الله فيك. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. بغينا شي ولد الناس من 38 عام، من 38 عام ل 50 عام، من 38 عام ل 50 عام، من 38 عام ل 50 عام، يكون في اوروبا، ما يكونش يقول لنا في المغرب ولا في اوروبا، يكون براقي وخدام. السيدة بغات يكون في اوروبا وخدام وبراقي، ويكون من 38 عام الفوق. الا كنتي قل من 38 عام ما كاينش اوروبا. لا لا شو، الا كان هو شي واحد في المغرب، كان في المغرب وكان في المستوى، ما ماشي مشكل. يعني شي واحد يكون بعقلو كبير باغي مثلا يجي يعيش معايا هنا، ما عنديش مشكل، ولا يكون شي واحد اللي في المستوى. كيفاش هاد في المستوى؟ ما يكونش شي واحد يعني عاملها غا طريق باغي يجي لهنا، او لا شي واحد اللي باغي يعيش حياته، يعني يكملها مع مرأة، يعني عنده بحال اللي غيعيش هنا بحال غادي يعيش في المغرب. يعني ما يكونش داير ديك الزواج يعني يخرج لاوروبا قصدا باش يكون باغي يوصل غا هنا، ولا تكون حالته ما ميسوراش يعني باش يجي لنا غير ينقد راسو او لا. دابا انت قول لي واش بغيتي في المغرب ولا في اوروبا؟ قولي جيني هام. هي الا كان في اوروبا من الاحسن، هي الا كان في اوروبا من الاحسن. واخا طلع اخويا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كنتي تبرونزا ولا؟ السلام عليكم. تبرونزا؟ واه اسخن الحال. فين جالس؟ فين ساكن؟ كي داير؟ بخير فقيه. الله يحفظك. فين ساكن؟ ساكن في دار. ها هي. لا فين ساكن؟ ساكن في مدريد. مدريد مدريد مدريد. كاين الصاد في مدريد ولا؟ الدار سخونة. وريني مدريد من الشرجم. نوريك مدريد. يقدر يكون على برا ممكن، يعني pueblo ماشي في مدريد. لا لا مدريد مدريد باين ديك العمارة باينة مدريد. لا مدريد مدريد. فين ساكن؟ في موسطوليس. فين ساكن؟ في موسطوليس، في فولابرادا. فين ساكن؟ في بينتو. بينتو عرفتها. بينتو بينتو. انت قريب لك موسطوليس؟ ها؟ موسطوليس قريب لك؟ موسطوليس وكاين موسطوليس. مزيان اسيدي، مزيان مزيان، الله يبارك. قول لي فايت مزوج؟ فايت مزوج؟ انا كاينه في كورونيا، في اكورونيا. oui لا غاليسيا. Oui مزيان. واش فايت مزوج هاد الشريف؟ مطلق. عندك شي ولاد؟ لا. ديال راسك. مزيان. خدام شي؟ كاين شي خدمة؟ خدام شوية؟ كاين الحركة دايرة شوية؟ Bien sûr. مزيان. ودابا انت حاليا باقي خدام؟ Si. مزيان. كاينه الدار ديالك، كاينه المسائل ديالك مضبوطة؟ كاري. اي كاري، كلشي كاري، شكون اللي عنده الدار ديالو؟ قول لي وكاين الاوراق كاينين؟ 25 سنة في اسبانيا ما غاديش يكون الورق. الله اكبر. هضر مع السيدة، هضر معها، قول لها الو وهي تقول لك الو. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. اسمك احمد؟ بخير احمد. Oui انت ايناس؟ انا احمد. ايناس. تشرفوني لاله. والو كنقلبوا على الهنا والسترة وهادشي اللي كاين. داكشي اللي كنقلبوا عليه كاملين. انا داكشي خصني شي راجل اللي بعقلو، ما يكونش عنده مشكل ديال الوليدات، حيت عندي وليدات وكاينين اللي صغار و صافي. لا داكشي ماشي مشكل، ماشي مشكل، داكشي ماشي مشكل. انا ما عندي لا دراري لا. والراجل اللي نكون غنتزوج يكون هو غيجي لهنايا، انا ما نقدرش ننتقل حيت لي ظروف ما نقدرش زعما نبعد من هنايا، هذا هو المشكل. ما عنديش مشكل. OK ان شاء الله. Bueno، واش متفاهمه؟ لا ونتفاهموا صافي، الا بغيتي ندوزو contact لبعضياتنا ونتفاهموا ان شاء الله. OK صافي، يلا دوز عندي. لا قولي لي شنو الشروط ديالك، شنو الشروط ديالك بعدا؟ وانا قلت له شنو الشروط ديالي، اهم حاجة هو يكون ولد الناس وباغي السترة. سمعتي؟ سمعت النداء ديالك، سمعت النداء ديالها وطلعت على حسابها داكشي. يعني انت قابل على الشروط ديالها؟ انا ما باغياش غير انتقال لشي بلاصة اخرى، ما يمكنليش. الظروف اللي من بعد نقدروا نعرفوها، اللي ما نقدرش نبدل من هنايا بالخصوص. حتى انا راه جايبه هنايا 15 سنة، يعني راه ماشي 15 سنة وانا هنا. انا ما عنديش مشكل. صافي ان شاء الله. وقول لي السي اشنو سماك الله، اشنو سماك الله؟ احمد. سي احمد، بعدا ما كاين لا بليه لا والو، لا كتكمي لا كتشرب لا حتى حاجة؟ لا كنت كنكمي، كنت كنشرب، عفا الله الحمد لله. الحمد لله. كاين الصلاة والدين والعبادة. والصلاة اللي شي حاجة مهمة ضرورية، الدين يكون. واخا، وقول لي واش غتهلا في هاد ايناس ولا غتشربها المراة؟ الانسان اسمع لي السي فقيه، انت غتفهمني. الانسان الزواج راه الانسان خصو كيتقاسم الحارة والمرة، الحارة والحلوه. هذا هو. لا نتقاسموا الحارة والحلوه، هذيك هي سنة الحياة، هي سنة الحياة الحياة الزوجية، هي هذه كتقاسم الحلوة والحاره. ولكن خاصها تكون الحلوة اكثر من الحارة. غير هو ما تكون هذيك الحلوة، تكون ماشي ما تبقى غير الحارة. ضروري يعني ديك الحارة لا بقات بوحدها هي اللي مشكل. لا ضروري. وانت باين انسان معقول صراحة، باين انسان تبارك الله. بارك الله فيك الفقيه. حتى انا شفت حتى السيدة، شفتها انسانه معقولة ماشي. شكرا لحضرتك. Bueno، يلا غادي درتي لها abonner، درتي لها abonner، درت لها abonner. ديري لي تانتي abonner. حتى انا عملتها. نشوف هاد الجمهور، هادو التصويت ديال الجمهور حتى هو مهم. شوف واش عجب اللي عجبهم هاد الناس يضحكوا، واللي ما عجبهمش يبكيو. الله يجعل السلامة. شوف شحال من واحد ضحك وشحال من واحد باكي. لا لا تبارك الله، لا لا كلشي ضاحك، كلشي فرحان، كلشي ضاحك، كلشي ناشطا، كلشي الناس عجبتوهم. الله يسهل عليكم، الله يوفقكم، وما تنساوش تعرضونا للعرس ان شاء الله. مرحبا مرحبا. عندك تصرتنا في العرس السي احمد. سيدي مرحبا. يا ناري. وسير الله يسهل عليكم. شكرا، بارك الله فيك. يا لا تحياتي لك. شكرا.